بهذا العمر وجاي تقاتلنا؟ انا سمعت النداء مالت المرجعية وجيت ادافع عن الوطن، بس انا جابني لهذا المكان بهذا العمر، جابني للحشدان، المكان متروس دواعش. بس يلا، فدوى للوطن، روحي فدوى للوطن، عاد الوطن يستاهل. خل اخابر امي قبل ما اموت. الو، هاي امه. هاي يمه. يما، انا راح اموت انا بهذا عمري يما، عمري 18، كل شيء ما شفت من الدنيا يما. يما، انا راح اروح شهيد من اجل الوطن يما، لا احد يبكي علي، انا فداء من اجل الوطن يما. ثم لا يما. بهذا العمر وجاي تقاتلنا؟ انا سمعت النداء مالت المرجعية وجيت ادافع عن الوطن. تدافع عن الوطن مو؟